فقط من الصوت، بل تتعده إلى تعريض من يعاني منه إلى تراجع معدلات الأكسجين في الجسم، وبالتالي إلى زيادة مخاطر التعرض للذبحات الصدرية والجلطات الدماغية. إذا كان المشكل ديال الشخير، والشخير اما الاضطراب ديالو تيكون مباشر، لان الانسان اللي تيكون ناعس حدا الانسان اللي تيكون تيشخر راه تيطلق واحد الصوت مزعج، وداك الصوت مزعج يمكن يوصل حتى ل 90 100 ديسيبل مقارنه مع واحد المحرك ديال واحد الشاحنه. ونتخيلوا راسنا جالسين حدا واحد المحرك ديال واحد الشاحنه، اذا الانسان اللي تيكون ناعس حدا الانسان اللي تيكون تيشخر راه ما عنده نعاس. هذا اولا. وكاين المشاكل ديال الناس اللي كتكون كتشخر وتيكون عندها الاختناق، لان الشخير يمكن يكون هو علامه ديال الاختناق الانسدادي الكلي او الاختناق الانسدادي الجزئي. ملي تيكون الاختناق تيوقعوا مشاكل في النعاس. علاش؟ لان الكميه ديال الاكسجين اللي خصها توصل للدماغ ما توصلش الكميه اللي خصها توصل لها، وبالتالي الدماغ تيولي في حاله طوارئ، والدماغ تيولي حاضي باش الانسان يستيقظ باش يرجع التنفس ديالو، باش ما تيوقعلوش يبدا يستك شي سكته قلبيه ولا شي مشكل من هذه المسائل هذه. الشخير عادة هو عرض لمرض آخر، وعلى من يعاني منه أن يبحث عن أسبابه كالضغط النفسي والقلق الشديد والكآبة، بدل اعتبارها مشكلة مستقلة قائمة بذاتها، لأن تشخيص المشكلة أفضل من البحث عن حلول سريعة مثل المعالجة بالحبوب المنومة. وهادشي كله تعطي اضطرابات في النوم، واضطرابات في النوم لا غد ليه الانسان تيكون مرهق، المردود اليومي ما تيكونش وتيكون عنده مشاكل. تنعرفوا بان 33% ديال الاحصائيات في اوروبا كتعطي بان حوادث السير حوادث الطرق راه جايه مع هاد الناس هادو اللي عندهم مشاكل لي زابني، ستادير الاختناق الانسدادي الكلي، بغض النظر الا كان شي مشكل اخر بحال الارق اللي يمكن له يطرق لنا عليه الدكتور يهضر على البروبليم ديال البسيكياتري. هادو مشاكل عضويه مباشره كتعطي ديما مشاكل في النوم، وديما الحاله ديال الانسان اللي غد ليه ما تيكونش تتركز، وحتى حوادث الشغل لان الانسان ما تيكونش في اوج العطاء ديالو وتيكون فيه ديما النعاس. علاش؟ ان الدماغ ما استفدش من الكميه الاكسجين اللي خصها يستفد منها في الليل، وتصبح الدماغ عاوتاني غادي نعاودوها نقولوها في حاله الطوارئ وفي حاله انقاذ. اذا الانسان سكون ابل لي ميكرو ايفاي تيجيب له الله نعس وراه ما نعس. حالات شخير عديدة يكون سببها تراجع الفك السفلي، حيث تتصاحب هذه الحالة مع مشكلة الشخير وانقطاع التنفس الليلي الانسدادي، حالات يتدخل في علاجها طبيب تقويم الأسنان باستخدام ما يسمى بالأجهزة التقويمية الوظيفية. شنو هو الدور ديال الاختصاصيين في طب الاسنان او في تقويم، خاصه في تقويم الاسنان او في تقويم الفكين؟ هو انه غالبا الاحيان الانسان ملي تيكون عنده مشكل تيكون عنده في الاختناق، تيكون المشكل في قاعده اللسان، وتيكون المشكل عنده في رجوع في حجم الفك السفلي اللي تيكون اما راجع للوراء ولا تيكون الفك السفلي صغير. وهذا من الاختصاص ديالنا، لان ملي كنديروا سكون ابل لورتيز، داك لاباراي المول البلاستيكي ولا القلب البلاستيكي اللي كنديروا فوق السنان، باش نحلوا هذا المشكل ديال قاعده اللسان ما تبقاش ملتصقه بالفم ديال الحنجره، باش كنخليو داك الممر الهوائي يدوز ما بين قاعده اللسان وما بين البلعوم. الضغط على الأسنان من العوامل التي تساهم أيضا في انقطاع التنفس وبالتالي إلى الشخير، لهذا يعتبر الاستخدام المستمر لجهاز التقويم الوظيفي وبشكل دائم ولفترة زمنية طويلة أمرا إيجابيا على مستوى الفم والفم. اذا في المسائل العضويه كاين الشخير وكاين اقتراع التنفس اثناء النوم، وفي الاختصاصات ديالنا كاين سكون ابل لو بروكسيزم. البروكسيزم شنو هو؟ وهو داك الضغط اللي تيكون على الاسنان ولا القز على الاسنان اثناء الليل، وهذه حتى هي اضطرابات في النوم. القز على الاسنان تا هو فيه جوج الانواع. كاين القز الانسان اللي تيكون تيقز كيزير
على الدراس ديالو، وداك التزير على العضلات ديالو هو اللي تيرجع العقد ديال الصباح الانسان تيكون مرخي وتيكون عيان وما عندوش القابليه ولا القدر للعمل او يستمر واحد النهار متكامل. هادو من المسائل اللي كتوقع، وهو اذا القز على الاسنان بالضغط على العضلات ديال الفك. وكاين بروكسيزم اكسونتري، هو واحد القز على الاسنان، ولكن الانسان تيقز تيكلاكي على السنان ديالو، تيبقى يكلاكي على السنان ديالو، داك الكلاكاج على السنان ديالو بحال يكون تيمضغ وتيمضغ غير في الخوا. اذا الانسان اللي تيكون ناعس حدا الانسان اللي تيكون تيقز راه ما تيكون عنده نعاس، وتا هما هاد لا كاتيجوري هادي من الازعاج ومن الاضطرابات ديال النوم. الحلول ديالهم سي توجور لا غوتيير، تنديروا داك لورتيز لا غوتيير فوق السنان باش ما تخليوش السنان مازال يتلاقاو بعضياتهم، باش كنخفوا